بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جيت ندوس، انا اليوم شوف جيت ندوس مع العجايز اللي ربي يحفظهم ان شاء الله. كي نجي نديروا الليستة، كل ما ندير لهم حاجة قولي لي واش راح ندير بها، واش راح ندير بها، واش راح ندير بها هذه، واش راح ندير بها. اليوم نوريكم واحد الحاجة واش راح ندير بها. هكذا شوف، كيما الفارينه هذا راك تخشى عليا بزاف، واش ندير بها؟ شوف دوك نديروا شوية فارينه هنا هكذا، ونزيدوا لها شوية ماء هكذا، ندير نطلقوها بشوية ما. شوف ها شفتوا كيفاه؟ دوك خيروا نتوما، يا اما تخسروا بلاطو بيض ب50,000، ويا اما تخسروا شكاره فارينه ب5,000، الاختيار ليكم. ها هكذا ها شوف طلقوها، ها زيدوا لها شوية ماء تولي طرية كيما حبيتو. كاين البيض، كاين فارينه، وكاين فرماج. يا بسم الله، يا بسم الله، بسم الله، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله. شوف رجعوها une pâte. شوف البوراك تاعنا هاو، يا البوراك تاعنا هاو. شوف شوف كي نحكموا البوراك تاعنا، بسم الله. هاي ها شوف واش نديروا له هكذا ونخدموا. انا ماشي موالف ندير البوراكه. يا بسم الله، يا بسم الله، يا بسم الله. كي نكملوه نحكموا شوية الفارينه تاعنا ولا فرماج، خير من اللي نديروا البيض، parce que كي دير البيض انت نهار ديرو في المقله تخرج لك هذيك الرغوه والزيت تخسر لك. هنا يبقى صافي. même ها même الحبة تاع البوراك، شوف الله يبارك ما شاء الله، ها ما تتواسي ما ولا. ها شفت، شوف الله يبارك، شوف هكذا خاوتنا. وبارك الله فيكم، جزاكم الله خير، وربي يحفظكم، وكثرونا من التدعيم، الله يرحم والديكم.